السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. إذا متوفر عندكم توست وحابين تعملوا فيه ترويقة سهلة كتير لعائلتكم وطيبة بنفس الوقت، اليوم حنعمل الفرنش توست. ترويقة سهلة جدا وسريعة وطيبة تنفع لأيام العطلة للعيلة. وطريقة تقديمها مع الفواكه بالصحن موجودة بآخر الفيديو للي بيحب يشوفها. بنصحكم كتير تجربوا الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. بصحن يكون شوي غامق حتى نقدر نغمس فيه التوست، بدنا نخلط بيضتين بشوكة حتى يمتزجوا شوي مع بعضهم ويسهلوا لنا الخفق بعدين. على البيض بدنا نضيف 2 كوب حليب سائل وملعقة صغيرة سكر ونص ملعقة صغيرة من القرفة. أنا بحب كتر القرفة شوي بهيدي الوصفة لأنه فعلا بتعطي طعم كتير طيب، بتعطي ريحة كمان حلوة للتوست. وهلأ بواسطة الشوكة بدنا نخلطهم منيح. أول شي ببين إنه ما عم نخلطه، بس منضلنا بنخلط حتى تمتزج القرفة مع باقي المكونات، بتبطل على الوجه وبصير اللون كلياته موحد أكتر. وهلأ بس نوصل لهيدي المرحلة يعني صار كافي. هلأ صار فينا نغمس التوست فيهم، وإذا تركتون شوي على جنب ما دغري غمستو رجعوا كمان اخلطوا قبل التغميس. كل قطعة توست مننزلها بهيدا الشكل على الجهتين حتى تتشرب المزيج عنا وبتصير جاهزة لنحطها بالمقلاية. وهلأ بمقلاية ما تكون بتلزق منحمي شوية زبدة، فينا نضيف نقطة زيت نباتي حتى تعدل معنا وما تلدع الزبدة لأنه الزيت بيتحمل حرارة أكتر. بدنا النار ما تكون كتير قوية ولا تكون كتير هادية، إذا كانت كتير قوية بتلدع معنا، وإذا كانت كتير هادية بتصير بتضل وقت كتير تتحمر بتنشف معنا من جوا. تقريبا ما بدها أكتر من دقيقة على الوجه الأول، وكمان أقل من دقيقة على الوجه التاني لأنه بيكون حميت أكتر المقلاية عنا، فمنخلي عيننا عليها حتى ما تلدع معنا. مجرد ما أخدت هيدا اللون بنقلبها على الوجه التاني حتى تاخد لون خفيف. وكرمال إذا لدعت معكن أول قطعة ما تضلكن بنفس الزبدة الملدوعة تقلوا الباقيين لأنه حيصيروا ياخدوا لون غامق، بتمسحوا المقلاية بمحرمة وبترجعوا بتضيفوا شوية زبدة وبتعملوا قطع التوست الباقيين. بس ينلدع معكن شي مسحوا المقلاية وما تكملوا بنفس الشي للدع. وحتى على فكرة بس ياخدوا معنا لون قوي ما يعني هن منن صالحين للأكل، بالعكس ذوقهم حتلاقون كمان كتير طيبين ومحمصين، بس هن على الشكل بيكونوا اخدين لون أقوى من المطلوب، بس كمان طعمهم بيكون كتير طيب. هيدا لونها على الوجه التاني، انتو ما في داعي تقلبوها وترجعوا تخلوها على الوجه اللي تحمص من قبل، انا بس عم ورجيكم اياها. وبهيدي الطريقة كمان بنكمل على كل القطع. واكيد فيكم تحطوا اكتر من قطعة بالمقلاية، انا بس هلأ كرمال التصوير وكرمال ركز بقطعة واحدة عم حط قدامكم قطعة قطعة. بس على قد ما بتساعدكم المقلاية بتحطوا زبدة بتحموها منيح وبتحطوا القطع وتكون الحرارة متوسطة عليهم. وكمان نصيحة، أول قطعة بس تعملوها وتشيلوها ضوقوها، شوفوا إذا أنتو حسيتوها ناشفة وعبالكن إسا تشربوها بمزيج الحليب والبيض أكتر بتصيروا بتتركوها شوية تتغمس أكتر بالمزيج وبتحطوها على المقلاية. أنتو بتصيروا بتعرفوا حالكم شو بتحبوا أكتر، إذا كانت مرطبة أكتر بتحبوها أو منشفة أكتر بتصيروا بتعدلوا حسب الرغبة. ومثل ما قلت لكم ما بدها وقت أبدا على المقلاية، دغري بتاخد عنا لون فتضل عيننا عليها بتصير دغري جاهزة. هي وساخنة منحطها بالصحن ومنحط عليها زبدة كتير بتعطيها طعم طيب. وهلأ للتزيين بالفواكه، هيدي خطوة اختيارية فيكم ما تعملوها، بس إذا حابين تعملوها وما متوفر عندكم الفواكه طازة، أنا جبت كيس مفرز توت مشكل نطرته ليفك وزينت فيه بهيدي الطريقة، كتير بيعطي لون حلو وكمان بيعطي طعم كتير طيب مع الفرنش توست. واكيد ما بتكمل عنا من دون الميبل سيروب، بنحطه على الوجه وبعدين كمان بنخليه معنا نحن وعم ناكلها ونقطعها لانه كل طبقة حنحب نضيف عليها شوي، بيعطي رطوبة وطعم كتير طيب للقطع. ومثل ما قلت قبل، اللي حابب يقدمها من دون فواكه اكيد بتزبط، واللي ما عنده توت المشكل وحابب فواكه فيه كمان بس يحط فراولة او نوع فاكهة معينة. منكم مجبورين بكل الانواع اللي موجودة، انتو بتزينوا حسب الرغبة وشو عبالكم. وكمان من دون اي شي لحالها هي كتير طيبة وكتير بسيطة وسهلة. وكمان نقطة لازم وضحها انه سماكة التوست بتختلف بين نوع والتاني. النوع اللي اكتر شي متوفر هو هيدا النوع، بيكون سماكته ما كتير سميك، بيكون رقيق شوي اللي بنستعمله لكل الاكلات، بس اللي بناكله بالمطاعم بيكون بالعادة اسمك من هيدا كمان، ففي حال عم تستعملوا النوع السميك تتركوه شوية وقت اكتر بمزيج التغميس حتى يتشرب عنا وما يطلع ناشف من جوا.
إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، بتمنى تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.